محاضرتنا اليوم Ulysses by Alfred Lord Tennyson. أوكي. ما خليت لكم معلومات عن حياة الكاتب ألفريد لورد تينيسون لأنه تطول بالشرح جدا، فالتزموا بس بالأشياء اللي أنا أنزلها لكم. يعني أكو قصائد خليت لكم بيها شوية أو نبذة مختصرة من حياة الشاعر، وأكو قصائد ما خليت لكم بيها. اللي خليت لكم بيها من حياة الشاعر يعني داخل أوكي بالامتحان. اللي ما خليت لكم بيها أوكي that's okay لأنه يعني تركناها. قصيدة اليوم Ulysses طبعا أكثر شيء مستوحية من الحضارة الإغريقية. أوكي so let's see. خليت لكم هنا طبعا نص القصيدة text. خلينا نشوف summary. Ulysses declares that there is a little point in his staying home by this still hearth with his old wife, okay, doling out rewards and punishments for the unnamed masses who live in his kingdom. Still speaking to himself, he proclaims that he cannot rest from travel, but feels compelled to live in fullest and swallow every last drop of life. خلوا بالكم أنه فكرة القصيدة طبعا تتكلم عن شخص يدعى Ulysses. طبعا هي القصيدة مكتوبة بالبلانك فيرس وطبعا بالفيكتوريان age. okay. Written in 1833, published 1842. It was written by the dramatic monologue defacing the old age, the mythical hero Ulysses. فعندكم البطل الإغريقي Ulysses. طبعا هي خرافة لأنه هي مث، تبقى مث. المث يعني خرافة. بعض قصائدكم إن شاء الله راح تشوفوها منا وجاي وايد تعتمد على أمور خرافية. Ulysses describes his discontent and restlessness upon returning to his kingdom. فهذا الشخص عندكم أو الهيرو اللي اسمه Ulysses جاي يتكلم عن الأمور اللي جاي يواجهها أو الصعاب اللي جاي يواجهها بعد ما ترك فترة القتال مع الجيش أو القتل اللي كان يشوفه دائما، أو كل الأمور والصعاب اللي كان يواجهها، وتوجه إلى منزلة وين؟ بأثيكا، منطقة أو مدينة تدعى أثيكا باليونان. After his far-ranging travels, despite his reunion with his wife Penelope. طبعا Ulysses كان متزوج من امرأة تدعى Penelope، بالرغم من أنه اشتياقه لزوجته واشتياقه لأطفاله، لكن فكرة القتال، فكرة الحرب، كل هاي ما جاي تروح من باله. وأيضا فكرة التجوال من حرب إلى حرب أخرى، من منطقة إلى منطقة أخرى. أنه يحاول بعد رجوعه للكندم يحاول أنه يتخطى المسألة، لكن كانت صعبة عليه لأنه هو مشتاق للعودة مرة أخرى للحرب، للقتال، للتجوال من حرب إلى حرب أخرى، أو من منطقة أو من مكان إلى مكان آخر. أوكي. طبعا هو اسم Ulysses مستوحى من الجريك ميثولوجي، من الخرافة الإغريقية. أوكي. الأساطير الإغريقية اللي هي من أوديسيس، إذا سامعين بالريكورد أوف هومرز الإلياذة والأوديسة. أوكي. فأيضا كان هناك بطل يدعى Ulysses، نفس الاسم مشتق. أوكي. فخلوا بالكم ألفريد لورد تينيسون كان متعلق بشدة بالكتابات الإغريقية، بالأساطير الإغريقية، فلهذا راح تلاحظون أنه أغلب أشعاره وقصائده اللي كان ينظمهن بطريقة يستوحي من الأساطير الإغريقية واليونانية. أوكي. خلونا نشوف القصيدة. أوكي. summary.
Still speaking to himself proclaims that he cannot rest from travel. Okay, يحاول إنه يتكلم مع نفسه يقول إنه I cannot rest from travel. He feels compelled to live to the fullest and swallow every last drop of life. He has enjoyed all his experiences as a sailor who travels the seas, and he considers himself a symbol for everyone who wanders and roams the earth. Okay, هنا عندكم نقطة مهمة. مشدد على مسألة إنه هو مر بكل التجارب كسيلر كبحار، لأنه كان ينتقل أو يبحر من بحر cross the seas, travels the seas, okay. وأيضا he considers himself a symbol for everyone who wanders and roams the earth. كان يعتبر نفسه رمز لأي شخص يحاول يتجول أو wanders or roams the earth. roams the earth يعني أنه أي بقعة على سطح الكرة الأرضية هو رايح لها. أوكي، فخلوا هالمسألة ببالكم أنه هو مو فقط مشتاق للتجوال العادي أو الحرب العادية أو كل ذني الأمور، هو يريد يرجع مثل قبل، مثل ما كان يحارب سابقا، مثل ما كان هو مثل ما نقول إحنا يجوب الأرض. أوكي، فعندكم his travels have exposed him to many different types of people and ways of living. فخلال تجاربه والترحال هذا الشيء عرضه للتجارب والخبرات، وعرضه أيضا أنه يلتقي بأنواع مختلفة من الناس، أوكي، من الأشخاص، وأيضا أنواع مختلفة من المعيشة. They have also exposed him to the delight of battle while fighting the Trojan War. أيضا راح يشير لكم إلى نقطة أنه يوليسيس كان مشارك بحرب طروادة. أوكي، أكيد سامعين كلكم عن حصان طروادة وحرب طروادة Trojan War يعني حرب طروادة. أوكي، with his men مع رجاله. فكانت الفكرة هنا أنه Ulysses declared that his travels and encounters have shaped who he is. إنه الفكرة اللي حاول يوصلها إنه كل اللي أنا مريت به، كل الخبرات اللي أنا أخذتها من خلال الترحال، من خلال الحروب، من خلال الالتقاء بعدة ناس، من خلال اختلاف وسائل نظام المعيشة، أوكي، خلاني الشخص اللي أنا عليه حاليا. أوكي، I am a part of all that I have met. أنا جزء من كل شيء التقيت به أو كنت موجود به. He asserts يعني أنه يأكد على كلامه. And it is only when he is traveling that the margin of the globe that he has not yet traversed shrink and fade and cease to goad him. Okay, so this is the summary here. Ulysses declares that it is boring to stay in one place and that to remain stationary is to rust rather than to shine. فالفكرة هنا أنه بقائه على الوضع الحالي، أوكي، هو للدمار وليس لإظهار نفسه أو لإظهار لعلو اسمه. أوكي، فالفكرة هنا عندكم to remain stationary is to rust rather than shine. To stay in one place is to pretend that all there is to live is the simple act of breathing. فالمعيشة على الوضعية الحالية اللي هو جاي يتكلم عنها إنه هو مجرد عمل مجرد تمثيل للحياة والروتين اليومية اللي هو فقط للتنفس. Okay, whereas he knows that in fact life contains much novelty، لكن الحياة تحمل أمور أكبر. And he longs to encounter this. هو طبعا يأكد على ذني الأمور إنه هو يريد كل هذني الشغلات اللي كان يمر بيهن يريد يرجع يجربهن مرة أخرى. His spirit yearns constantly for new experiences. إذن yearns هنا الكلمة تعطيكم المعنى الدقيق إنه هو يتمنى، أوكي، روحه تتمنى إنه يرجع يجرب كل الخبرات والتجارب
اللي عاشهن سابقا. He wishes to follow knowledge like a sinking star and forever grow in wisdom and learning. فيريد يعيش بقية حياته كلها بالتعلم بالحكمة، تعلم أساليب قتال جديدة، التنقل من مكان إلى آخر، أنه يكون سيلر بحر عبر البحار، أي أمور كان يفعلها سابقا. Ulysses now speaks to an unidentified audience concerning his son Telemachus, who will act as his successor while the great hero resumes his travels. Okay. عندكم هنا نص بالقصيدة. This is my son, mine own Telemachus, to whom I leave the spectre and the isle. طلاب خلوا هنا ببالكم إنه فكرة حاليا الفكرة اللي جاي يحاول ينتقل إلها الشاعر إنه لهنا انتهى الوقت، وقت يوليسيس، وقت الهيرو يوليسيس البطل يوليسيس، والآن حان وقت ابنه اللي هو تيليماكيوس. أوكي، تيليماكيوس هو السكسسور، هو الخليفة اللي بعد الجريت هيرو، لأنه الجريت هيرو resumes his travels. أوكي، فبعن لسانه عن قوله خليكم إياها بين two quotation marks. This is my son، هذا هو ابني، mine own Telemachus، ابني Telemachus، to whom I leave the spectre and the isle. Okay, to whom I leave the scepter and the isle. The scepter هو الصولجان، الisle هي جاية من كلمة island الجزيرة، يعني هو بعد ما حاليا المدينة أو الجزيرة اللي يعيش بيها، فراح يترك له الصولجان، راح يترك له هذا المكان اللي عايشين بيه وكل الأمور، إنه هو راح يكون الخليفة من بعده. He speaks highly but also patronizingly of his son's capabilities as a ruler, praising his prudence, dedication and devotion to the gods. Telemachus will do his work of governing the island, while Ulysses will do his work of traveling the seas. He works his work, I mine. Okay. الفكرة هنا إنه اللي يحاول يوصلها إن الشاعر إنه يوليسيس الأب الحاكم، حاكم هذه الكندم المملكة اللي هي الجزيرة، أوكي، واللي عنده هذا السكبتر الصولجان، إنه هذا كله اللي عندي أنا راح أتركه لابني تيليماكيوس، لكن هو الحاكم راح يكون هو عنده المقدرة إنه يكون الحاكم، وبدأ يمدح خلال الأسطر الشعرية عن مقدرات ابنه تيليماكيوس. لكن بالمقابل الأب يوليسيس أوكي راح يرجع للتجوال من عبر البحار. أوكي، فالفكرة اللي هذا يحاول يوصلها لكم الشاعر إنه ابنه تيليماكيوس راح يكون هو الحاكم، ويوليسيس راح يرجع للشيء اللي هو يبرع به، أوكي، أو الشيء اللي هو يتمناه دائما. In the final stanza, Ulysses addresses the mariners with whom he has worked. المارينرز هم البحارين، السيلرز يعني. Traveled and weathered life's storms over many years. He declares that although he and they are old, they still have the potential to do something noble and honorable before the long day wanes. He encourages them to make use of their old age because it's not too late to seek a newer world. He declares that his goal is to sail onward beyond the sunset until his death. أوكي، الفكرة صارت عندكم واضحة جدا ومنطقية. يوليسيس يخاطب البحارين اللي كانوا هم الرحالة وياه، أوكي، على متن السفينة، فيحاول إنه يخبرهم أوكي إنه بالرغم من إنه أعماركم كبيرة، لكن إنه أنا أريد أبحر، هدفي البحار beyond the sunset، ما بعد غروب الشمس. أوكي، until his death، لوقت موته أو لنهاية حياته. Perhaps he suggests that they may
even reach the happy isles, or the paradise of perpetual summer described in Greek mythology, where great heroes like the warrior Achilles were believed to have been taken after their deaths. خلي بالكم أنه الأساطير الإغريقية القديمة كانت هناك جزر تدعى بالجزر السعيدة happy isles يعني islands. أوكي. كانت أبطال الأساطير الإغريقية مثل عندكم هو الآلهة يعني أو محاربين أكو. المحارب المحارب أيكلز كان بعد موتهم أو حتى الآلهة اللي عندهم الآلهة الإغريقية بعد موتهم كان يروحون إلى مكان مثل الجنة. أوكي. beyond the sunrise. okay, or sorry, the sunset, beyond the sunset ما بعد غروب الشمس. okay. فبعد موتهم انه هم يروحون لهناك او ياخذوهم ذاك المكان ديج الجنة. okay. فخلوا بالكم انه الشاعر هنا ويجي ياخذ من الاساطير الاغريقية يستعير منها من الآلهة الإغريقية من المحاربين الإغريقيين. اوكي. فكرة يوليسيس انه هو يريد يبحر حياته كلها للحد اللي يريد يوصل به للأساطير. okay. Here we have, although Ulysses and his mariners are not as strong as they were in youth, بالرغم من أنه هم حاليا ما يحملون نفس القوة مثل ما كانوا بشبابهم, they are strong in one, لكن هم أقوياء بعزيمتهم, and are sustained by their resolve to push onward relentlessly, to strive, to seek, to find, and not to yield. okay. فهذا كان شعارهم, to strive, to seek, to find. okay. محاولة البحث لإيجاد and not to yield وعدم الخضوع. ننتقل إلى analysis of literary devices. بعض literary devices الأساليب البلاغية والوسائل الشعرية المستخدمة بالقصيدة. راح تلاحظون أنه عندكم الكونسونانس هو تكرار الحروف الصحيحة ونعطيكم الأمثلة. الأسونانس هو تكرار حروف العلة وأيضا نعطيكم الأمثلة. الالتريشن تكرار الأحرف الصحيحة. عندكم أيضا نعطيكم free hearts, free foreheads, الF لاحظوا مش قد متكررة. enjambment it is defined as a thought in verse that does not come to an end at a line break. Instead, it rolls over to the next line. enjambment هي عندكم فكرتها هي عبارة عن أسطر من الشعرية اللي تكون غير منتهية, يعني تعبر للأسطر اللي بعدها والسطر اللي بعدها. أوكي. نعطيكم المثال for example. أيضا الإيمجري الصور المستخدمة هنا عندكم كلش هواية طبعا. عندكم هواية عندكم من استعارات من الأساطير الإغريقية. personification عندكم التشخيص أيضا إذا تعرفون أيضا أو إذا تذكرون personification هي إعطاء خصال إنسانية. أوكي. الأشياء غير إنسانية. أوكي. الميتافور الاستعارة هو عدم استخدام كلمات like or as. استعارة يعني مثلا يستعير القمر أو الشمس لشخص معين. بعد عندكم هنا طريقة الكتابة كانت بالدراماتيك مونولوج. الدراماتيك مونولوج هو a poem spoken by a single person to an audience. هي قصيدة واحدة. أوكي. أو الشخص المتكلم بيها هو شخص واحد وجاي يحاول يخاطب الجمهور. أوكي. أو الجمهور أما يكون شخص واحد أو عدد من الأشخاص. الستانزا عندكم أيضا 3-line stanzas in the poem each having different length. فعبارة الأسطر كانت الشعرية هي 3 أسطر, لكن كل 3 أسطر هي تختلف عندكم بالحجم المستخدم للكلمات أو عندكم طول الأسطر الشعرية.
وأيضا كان الكتابة بطريقة الفري فيرس، النظم الحر. يعني مثلا عندكم بما يقابلها باللغة العربية، أدب اللغة العربية بدر شاكر السياب كان يكتب بنظم الشعر الحر مثل قصيدة مطر مطر مطر. أوكي، فالفكرة هنا نفس الشيء. الحقيقة هو ألفرد لورد تينيسون وبدر شاكر السياب هواي يتشاركون بخصال بالنسبة أو كاركترستكس، خصائص بالنسبة للكتابات الأدبية أو الشعرية. عندكم وهذا كل شيء بالنسبة للفري فيرس. كانت تنظم القصيدة بدون وزن وقافية، يعني نظم حر عندكم. وهذا كل شيء عندكم طلاب، إن شاء الله تكونون فهمتوا. إن شاء الله نكمل على المحاضرة الجاية القصائد الأخرى.